متتبعي قناة مارس سبور، أهلا بكم. اليوم عندنا مواجهة قوية في كرة القدم بين المنتخب المغربي والمنتخب البحريني. الماتش غادي يتلعب اليوم وكيجي في ظروف مهمة، حيث كل فريق باغي يبين القدرات ديالو ونتيجة إيجابية. البداية مع المنتخب المغربي، الأسود أطلس جايين بعزيمة كبيرة، وخصوصا وأن الجماهير كتعول عليهم يقدموا أداء مقنع. والمدرب وليد الركراكي حضر لائحة بعناية، وكيأمل يشوف فريق منظم وهجومي ومتماسك في الدفاع. أما المنتخب البحريني فريق منضبط، عنده لاعبين عندهم تجربة ومعروف بالروح القتالية ديالو. البحرين غادي يدخل باللقاء والهدف ديالو يخلق المفاجأة قدام المغرب. المباراة ما غاديش تكون سهلة، كل فرصة غادي تكون حاسمة، والجمهور كيتسنى فرجة كبيرة اليوم. الماتش غادي يتلعب اليوم مع 8، وغادي يكون اختبار حقيقي للفريقين. وانتم شنو التوقعات ديالكم؟ واش المغرب غادي يحسن من النتيجة ولا البحرين عنده كلمة أخرى؟ خليوا لي الآراء ديالكم في les commentaires.